السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على السريع برك والله حابين نتكلم على واحد الحادثة صرات الأيامات هذو في وهران، وهو يعني إطلاق نار داخل ثكنة. Bon، واحد صور الحادثة، bon صور من برا برك. على كل حال déjà هذا اللي صور الحادثة يعني ماشي خدمة اللي خدمها هذه، normalement راهو في العدالة ويتحاسب على الشيء اللي دارو، parce que تصوير الثكنات راهو ممنوع. باش تصور ثكنه على بالك باللي راك، c'est-à-dire راك تطربق في بلادك، نقولها بكل صراحة، راك تطربق في بلادك. هذه هي، خاصة في الوقت اللي رانا فيه، يعني على بالكم باللي البلاد عندها اعداء، نقولوها بكل صراحة، اعداء من كامل الجهات. يعني والركيزه تاع البلاد هي الجيش، الانسان ما يكذبش على روحه، هي الجيش الركيزة تاع البلاد. كي تبدا تصور في الثكنات وكذا، واش راك تفضح في السر تاع البلاد للخارج اللي هما عجزوا باه يشوفوه، انت راك تصور تبعث لهم وتزيد تصور لهم في.